الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال الشاعر: بر الوالدين في صغر وكبر، بر الوالدين في صغر وكبر هو أمان وسابق إلى الجنة، لا تحتقر حبهما حتى تفهم وتعرف معاني الإحسان في الأمة. أساتذتي الكرام والزملاء الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة الكريمة المباركة الميمونة خطبة عظيمة حول الموضوع بر الوالدين. أيها السادة، اعلموا أن العبودية لله تبارك وتعالى كما تستلزم القيام بحقوق الله تعالى، كذلك تستلزم أيضا القيام بحقوق عباد الله تبارك وتعالى، فإن على كل مسلم حقوقا يجب أن يؤديها لإخوانه المسلمين، وتزداد هذه الحقوق مع العقارب، ويتصدر في هذه الحقوق الوالدان، فقد قرن الله حقهما في البر بتوحيده جل وعلا، وجعل عقوقهما من أكبر الكبائر بعد الإشراك بالله سبحانه وتعالى. فقال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. أيها السادة، وها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يجعل حق الوالدين مقدما على الجهاد في سبيل الله، فقد روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. وها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو على من أدرك أبويه أو أحدهما ثم لم يدخل الجنة، فقد روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه، أي مرغ أنفه في الوحي، مرغ أنفه في الذل، مرغ أنفه في التراب. قيل: من يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أدرك أبويه عند الكبر، أحدهما أو كليهما، ثم لم يدخل الجنة. اللهم احفظنا من عقوق الوالدين. أيها السادة، وإن مما يدل على عظم بر الوالدين استمرار برهما حتى بعد وفاتهما، ومن ذلك الدعاء لهما وبر أصحابهما والصدقة عنهما وغير ذلك. أيها السادة، بر الوالدين وصية الله ورسوله، بر الوالدين من الإيمان، بر الوالدين من أعظم الحقوق، بر الوالدين من أحب الأعمال إلى الله، بر الوالدين من أفضل الخير، بر الوالدين من أكرم الطيبة، بر الوالدين من أفضل العبادات، بر الوالدين عرفان للجميل وشكر للنعمة، بر الوالدين سمة التفاضل، بر الوالدين وسيلة الرفعة يوم القيامة. أيها الشباب، أيها الشباب، احفظوا هذه الجملة العظيمة: من عاش خادما تحت قدم أمه، من عاش خادما تحت قدم أمه عاش سيدا فوق رؤوس قومه. أيها السادة، لا أظن أنه تخفى علينا النصوص الواردة من الكتاب والسنة في فضل بر الوالدين وحرمة عقوقهما، وأنه من كبائر الذنوب، ولكن ينقصنا العمل بما نعلم، ولنحذر من الغفلة التي تصيبنا أحيانا مع زحمة الأعمال الدنيوية عن موازع البر،
كمجالسة الوالدين ومؤانستهما وإدخال السرور عليهما وتفقد أخبارهما والسؤال عن أحوالهما وسؤالهما عن حاجتهما والقيام بخدمتهما وطاعتهما. أخي المسلم، إن البر بالوالدين يتوجه أكثر كلما ازدادت حاجتهما إليه وزاد ضعفهما بين يديه، وكذلك فإن حق الأم أعظم، فهي التي حملتك في بطنها 9 أشهر وتألمت من حملك وكابدت آلام وضعك وغذتك الطعام اللذيذ وألبست اللباس الجميل وسهرت ونمت وتألمت لألمك. أخيرا أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لبر والدينا وأن يغفر لهما ويرحمهما وأن يجعلنا من البارين بهما في حياتهما وبعد موتهما. وبهذا أكتفي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.